هنايا تي اس. اول حاجه غادي نشوفوا تي اس شنو هي هاد ليكواسيون ديال ليكيليبر اون فالور. دونك شنو عندي هنا؟ عندي لا برودكسيون بلس لامبورطاسيون بلس لي دروا اي تاكس لامبورطاسيون بلس لا مارج كوميرسيال بلس تي في كتساوي لا كونسوماسيون انترميديير بلس لا كونسوماسيون فينال انتيريور. حيت هنا كاينين دو تيب ديال الكونسوماسيون فينال. هنا كاينه لا كونسوماسيون فينال ناسيونال وكاينه لا كونسوماسيون فينال انتيريور. الوغ لا كونسوماسيون فينال ناسيونال شنو هي؟ شنو هي لا كونسوماسيون فينال دي ريزيدون؟ لا دي ريزيدون في لو تيريتوار ايكونوميك ناسيونال وفي لو ريست دو موند. هي لا كونسوماسيون فينال ناسيونال. مثلا المغربي كنشوفوا لا كونسوماسيون فينال ديالو هنا في المغرب، لا كونسوماسيون فينال مثلا في لو ريست دو موند. ولكن يكون مغربي، يكون ريزيدون، لو كريتير دو ناسيوناليتي. لا كونسوماسيون فينال انتيريور شنو هي؟ هي كنشوفوا لو تيريتوار ايكونوميك ناسيونال كيف ما بغا يكون ريزيدون بيان نو ريزيدون. ناسيونال اي واحد عندنا سوا ريزيدون سوا ماشي. لا انتيريور هي اللي كتشوف الا يكون ريزيدون ولا ماشي ريزيدون، يعني يكون مغربي ولا يكون فرنساوي. المهم كنشوف واش كاين في لو تيريتوار ولا ما كاينش. دوزيامون شنو عندي لا كونسوماسيون فينال. عندي لا كونسوماسيون فينال ناسيونال هي لا كونسوماسيون فينال ديال لي ريزيدون في المغرب وبيان خارج المغرب. لي في بي سي اف خلاص فارياسيون ستوك والاكسبورتاسيون. هادي شنو هي؟ هي لي ريسورس. هاد لا بارتي دي ريسورس الوغ كتساوينا لا بارتي دي زومبلوا. لي ريسورس كيساوينا لا بارتي دي زومبلوا. حنا في تي او اس لا ماجوريتي ديال لي زيكزارسيس اللي تيكونوا عندنا كتكون عندنا لا برودكسيون ديستريبيوي كتساوي شنو؟ لا كونسوماسيون ولا لا دوموند انترميديير. انا نشرحوها مزيان. بلس لا دوموند فينال. اور شنو هي لا دوموند انترميديير؟ هي هاد لا كونسوماسيون انترميديير اللي عندي هنايا. لا دوموند فينال هي هاد لا بارتي. الوغ شنو عندي هنايا؟ عندي هنا لي ريسورس، لا بارتي دي ريسورس. هادو لي ريسورس. هادي لا دوموند انترميديير، لا دوموند انترميديير. وهذه كامله لا دوموند فينال. هذا هو تي اس. الوغ تي اس كتكون 3 طابلو، 3 د لي طابلو. كاين طابلو 1 تكون فيه لي ريسورس، طابلو 2 تكونوا فيه لا دوموند انترميديير، طابلو 3 تكونوا فيه لا دوموند فينال. دونك دابا شنو خصنا نديرو؟ خصنا نديرو هاد لو طابلو. خصنا نبداو نديرو ليلابوراسيون ديال لي طابلو. مي قبل شنو تنقولوا بلي ريسورس ايكال او زومبلوا. يعني عندي هنا لا برودكسيون ايكال لا كونسوماسيون انترميديير بلس لا دوموند فينال. الا بغيت نقول لك عطيني لا دوموند فينال، شنو هي لا دوموند فينال؟ كي غادي تكون هي انا عندي لا بغيت لا برودكسيون كنشد لا كونسوماسيون انترميديير وتنزيد عليها لا دوموند فينال. هادي هي لا برودكسيون. الوغ الا بغيت انا لا دوموند فينال شنو تندير؟ كنشد لا برودكسيون تنقسمها لا كونسوماسيون انترميديير. لا برودكسيون مو لا كونسوماسيون. علاش كنخدموا هادي؟ علاش عطينا هاد ليكواسيون؟ حيت غادي نحتاجوها من بعد. ممكن تدير البوز من الفيديو. وهنايا هنايا شنو عندي هنايا لو طابلو. هاد لو طابلو شنو فيه؟ كاين هنا لا بارتي ديال لي ريسورس، هنا كاينه بارتي ديال لا دوموند انترميديير، وبيان سور غادي نزيدو لا بارتي ديال لا دوموند فينال. غير هو ركزوا على حاجه مهمه بزاف. هاد لا برودكسيون اللي تنديرو هنا تنديرو لا برودكسيون ديستريبيوي ماشي لا برودكسيون افيكتيف. الوغ شنو هي لا برودكسيون ديستريبيوي؟ هي لا برودكسيون افيكتيف بلوز او موان لي ترانسفير. لي ترانسفير في ليكزام تيقول لك الا ما كانوش لي ترانسفير تكتب لك اونتر بارونتيز ما كاينينش ترانسفير. هو تيقولها لك ما كاين حتى شي ترانسفير. شنو هو ترانسفير؟ هو مثلا انا لا برونش 1، انا هي لا برونش 1. هاد لا برونش 1 هادي عندها واحد لا برودكسيون افيكتيف. شنو هي لا برودكسيون افيكتيف؟ هي انت كبرونش شنو صنعتي افيكتيفمون. مثلا صنعت 200 يونيتي مونيتير، ولكن في وسط ديك 200 يونيتي مونيتير كاين واحد 10 ماشي ديال لا برونش ديالي، لا لا برونش 2. الوغ شنو تندير انا فاش ندير لا برودكسيون ديستريبيوي؟ كنشد ديك 200 تنقسم منها 10. هذيك 10 فين كتمشي؟ لا برونش نيميرو 2. مي افيكتيفمون في لا برودكسيون افيكتيف انا شحال صنعت 200. افيكتيفمون هي افيكتيف، ديستريبيوي هي داك لو ترانسفير. الوغ هاد القاعده هذه مهمه بزاف. لا برودكسيون ديستريبيوي كتساوي لا برودكسيون افيكتيف بلوز او موان لي
ترونسفير. الحاجه الثانيه اللي مهمه بزاف اللي غادي قلنا غادي ندوزو لي ماتريس كيقول لك مثلا لا برودكسيون ريزيدوال مثلا لا برودكسيون هما لي برودوي فاتال اي لي برودوي فوازان عقلتو على لي برودوي فاتال برودوي فاتال برودوي فاتال اي لو برودوي شنو هو ان برودوي فاتال هو دابا انت كتكون كتصنع شي حاجه حتى تخرج لك شي حاجه اخرى مثلا انت اول تصنع الحليب حتى كيخرج لك اللبن ولا شي حاجه عطال بوحديتو فوازان دو برودوي كي بيرمي دو ساتيسفير لو ميم بوزوان هذه هي الحاجه اللي بيناتهم مشروكه انهم كيقدروا يساتيسفيونا لو ميم بوزوان معلوم لا ماتيير بروميير استعملات مختلف حتى البروسيس ديال لا برودكسيون مختلف فوالا ولكن مثلا اتاي الحليب جوج بهم كيتشرب ولكن لي تكنيك اللي استعملنا في اتاي ماشي هذيك العلاقه اللي كنا خدنا بها في يعني دابا نديرو لا برودكسيون افيكتيف moins la production effective, la production effective distribuée, la production effective plus ou moins les transferts. نقولك علاش درنا plus ou moins. مثلا انت واحد لا برونش ا وانا لا برونش انا صنعت 100 وانت صنعتي 120 هذه لا برودكسيون effective ديالي لا برودكسيون effective فاش نبغي نلقى لا برودكسيون ديستريبيو شنو تنقول باللي هذيك 200 انت راه واحد 20 خديتيها من عندي فاش كتبغي تحسب انت 200 هذيك ال 20 كتحيد من لا برودكسيون ديستريبيو كتشد ديك 200 كتحيد منها 20 اللي ديالي انا عندي 120 ديالي كنزيد لهذيك 20 اللي خديتها من عندك تفهمنا باش كنلقى لا برودكسيون ديستريبيو مي ايفيكتيفمون لا برودكسيون ايفيكتيف هي هذه 200 لا برودكسيون عشان ايفيكتيف ديالي انا هي هذه 120 مي لي ترانسفير هو تيجي تيقول لك ا ترانسفيري او بيان لي برودوي لا برودكسيون دو ا اون بي دابا تشوف هادشي في لي زيكزيرسيس تفهمنا ثاني حاجه اللي عندي هنا هو عندي هنا بي هنايا عندي ماشي الوغ عندي واحد حاجه مهمه بزاف فاش تشوف عارف بلي راه كنهضروا على لو برودوي هادي ركزوا عليها مزيان باش تسمع الشيء عارف كنهضروا على لا برونش كتساوي لو برودوي جي كيساوي لا برونش هاد لا كونسوماسيون انترميديير شنو هي فاش نجي مثلا هذه حاجه مهمه بي 1 بي 1 شنو تنقول لك لا برونش لا برونش 1 ا كونسومي لو برودوي 1 اللي هو برودوي ديالها النيت شي بي 1 برودوي انترا كونسوماسيون انترميديير شنو هي الانترا كونسوماسيون انترميديير هي فاش لا برونش كتكونسومي لو برودوي ديالها مثلا حنا كنصنعوا الضو كنخدموا بالضو مثلا كنصنعوا السيما كنبنيو بالسيما فاش تشوف بي 1 انترا كونسوماسيون انترميديير انترا الا عطيوني شي انترا كونسوماسيون انترميديير اخرى عطيني لا دوزيام بي 2 مع بي 2 فهمنا ها هي انترا وهذه كتكون ديتو كتفهم الوغ الا فهمتوا لا كونسوماسيون انترميديير فهمتوا كلشي الوغ هذه شنو كنقصد بها تنقصد بلي لا برونش 2 a consommé le produit 1 ou bien le produit 1 est consommé par la branche هذه هي لا ريغل الوغ لا برونش 2 est consommé par le produit 1 هادي شنو تنقول لا برونش 3 اي كونسومي بار لو برودوي 1 وهي غادي عاوتاني لا برونش 1 لا برونش 3 ا كونسومي لو برودوي 1 هنا لا برونش 1 كونسوماتنا لو برودوي 2 هي غادي يعني شنو كنفهم باللي لا برونش ممكن تستخدم تكونسومي لو برودوي 1 ممكن تكونسومي لو برودوي 2 ممكن تكونسومي لو برودوي 3 كذا دواليك بالنسبه لا برونش 2 وبالنسبه لا برونش نيميرو 3 الوغ هنايا شنو تلقى باللي لا كونسوماسيون انترميديير ديال لو برودوي P1 par la branche P1 c'est une intra-consommation intermédiaire يعني le produit P1 est consommé par la branche B1 يعني شنو كنرمز لها تنرمز لها بالسي P1 B1 علاش حيت عندي هنايا لا كونسوماسيون انترميديير كنرمزوا لها بالسي اي جي والسي اي هي لو برودوي والجي هي لا برونش الوغ شنو تنجيو تنديرو هنايا سي
P1, B1, هنا C, P1, يعني le produit 1 est consommé par la branche 2, هنا C, le produit 3, le produit 1 est consommé par la branche 3. نجيو عاوتاني لهنايا عندنا لا كونسوماسيون انترميديير ديال لو برودوي 3 باغ لا برونش 2. شنو تلقاو باللي هنايا لا برونش 1 مثلا كتكونسومي لنا لو برودوي 1 كتكونسومي لو برودوي 2 كتكونسومي لو برودوي 3. وكنلقاو هنا باللي لو برودوي 1 اي كونسومي باغ لا برونش 1 و باغ لا برونش 2 و باغ لا برونش 3. الوغ الا قدرنا نفهموا هاد لا كونسوماسيون انترميديير مزيان غادي نفهموا لي ماتريس سوا لو كوفيسيون تكنيك سوا الكوفيسيون دو ديبوشي حيت كلشي تيرتكز على هاد لا كونسوماسيون انترميديير. فاش تبغي تحسب لي ماتريس او بيان لا ماجوريتي ديال لي كيسيون اللي تيكونوا في ليكزام سوا تيعطيك واحد لو كوفيسيون تيقول لك جبد ليا انت تيقول لك جبد ليا لا كونسوماسيون انترميديير سوا تعطيك الكوفيسيون تيقول لك جبد ليا لا برودكسيون. يعني شنو غتقول لي؟ غتقول لي واش كاينه شي علاقه ما بين هاد لا كونسوماسيون انترميديير وما بين الكوفيسيون وما بين لا برودكسيون. كاينه واحد العلاقه. الوغ اول حاجه غادي نشوفوا هنايا شنو هي لو كوفيسيون تكنيك. هاد لو كوفيسيون تكنيك شنو هو ا اي جي. دابا عارفين باللي اي هي مزيان ا اي جي. شنو كيساوي لنا سي اي جي على من على لا برودكسيون ايفيكتيف ديال جي. شنو هي جي؟ لا برونش ماشي لا برودكسيون ديال لو برودوي ديال لا برونش. هذا هو سي اي جي. دوزيامون عندنا لو كويفيسيون دو ديبوشي. Le coefficient de débouché. هذا لو كوفيسيون دو ديبوشي هو دي اي جي. كيفاش كنحسبو حتى هو؟ كنجي كندير سي اي جي نفس شتي هاد لا كونسوماسيون انترميديير ما كتبدلش فيهم. الرقم اللي عندك هنا لا كونسوماسيون انترميديير كتخدم به لي زيكزيرسيس سوا في الكوفيسيون دو ديبوشي سوا في الكوفيسيون تكنيك ما كتبدل. شنو كيتبدل؟ هادشي اللي هنا اللي كيتبدل ولا برودكسيون. جو بونس هنا نقسم على برودكسيون ديستريبيو. عندنا ديبوشي ديستريبيو باش ماشي هنا تقسم على لا برودكسيون ديستريبيو كتقسم على لا برودكسيون افيكتيف. الا تلفتي ديبوشي ديستريبيو لا برودكسيون ديستريبيو ولكن الدراري ماشي ديال الجي ديال اي ديال لو برودوي. حيت علاش؟ حيت هاد لا برونش ا راه عندها اون برودكسيون افيكتيف و اون برودكسيون ديستريبيو. لا برونش بي حتى هي عندها واحد برودكسيون افيكتيف ولا برودكسيون ديستريبيو. لا برونش 3 حتى هي عندها برودكسيون ديستريبيو. مثلا الا جيت انا قلت لك قسم لي على برودكسيون افيكتيف ديال لا برونش انت قسمت على برودكسيون افيكتيف ديال لو برودوي تقدر انت تقسم على هاد لا برودكسيون ديال لا برونش تمشي تقسم على لا برودكسيون ديال لا برونش دو. حيت عندك هنايا حيت هنا شنو قلنا كاينه ا اي جي حتى هنا غادي تكون ا لو برودوي اي لا برونش. الوغ انت غادي تمشي تقسم على لا برودكسيون ديال او تمشي غلط. الوغ الحاجه الثانيه اللي نركزوا عليها هنا لا برودكسيون افيكتيف ديال جي اللي هي لا برونش ديال البرودوي وهنا لا برودكسيون ديستريبيو ديال لو برودوي ديال اي ديال